السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير. تعالوا النهارده نعمل طريقة فراخ بالبصل البني يا جماعة، تحفة جدا. وبصوا من غير فرن تحفة جدا. يا ريت بقى نكمل مع بعض كده الفيديو ونشوف مع بعض الطريقة، ونبدأ بسم الله كده ونصلي على الرسول. اول حاجة معانا هنا الفراخ بتاعتنا غسلينها كويس جدا، وحاطين حلة المية على النار، طبعا حاطين فيها بصل وطماطم وورق لوري ومعلقة ملح. مش هحط الفلفل والماجي دلوقتي، وهنحط بقى الفراخ تتسلق في الحلة، ونشوف مع بعض كده هنعمل ايه. ولغاية بقى ما الفراخ بتاعتنا تتسلق تعالوا نعمل مع بعض. معانا البصلة بتاعت الفراخ اللي احنا هنحطها فيها. معانا هنا بصلتين كده كبار، انا حاطة هنا حتة دهنة يا جماعة حلوة جدا، بتدي طعم وتست عالي جدا، ومعلقة سمنة وملح وفلفل. وهنبدأ نشوح في البصلة لغاية ما تاخد اللون البني دوا. مجرد ما بتبدأ اللون البني الفاتح ده بننزل بمعلقة سكر، ونبدأ نكرملها مع البصلة لغاية ما البصلة تاخد اللون البني الغامق جدا، يعني آخر درجة كده من درجات البصل. كده خلاص لحد كده تمام، عشان لو سبتها أكتر من كده هتتحرق. هننزل بقى بكبشتين من الشوربة، وهتنزل معانا هنا الصوص البني بتاع البصلة، وهو ده اللي هيدي لون للفراخ تحفة جدا. الفراخ دي من غير فرن بصوا بقى تحفة. انا طبعا هنا مش مسوية الفراخ سوا كامل، مسوياها 3/4 سوا، لان انا هكمل سواها في البصلة دي ام شوربة. وهنجيب بقى الفراخ بتاعتنا بعد ما اتسلقت مش سوا كامل، وهننزل بيها كده زي ما انتم ما شايفين في الصينية. هنكمل سواها على النار هنا على البوتاجاز. مجرد ما رصينا بقى الفراخ، وطبعا لما تحسي ان الشوربه قلت بتنزلي بكبشه كبشه كده من الشوربه، تسقسقي لها كده حاجات بسيطه لغايه بقى ايه ما تبدا تستوي معاكي وتخشي في السوا. عايزه اقولك بصي لونها تحفه، ولا اجدع شوايه. الشوايه بايظه، الفرن بايظه، بصوا تحفه يعني عايزه اقولك كمان هي مميزه جدا، يعني هي مش هتتعبك خالص في عملها، وكمان مختلفه بتخلي الفراخ كده ناشفه وتحفه جدا. ونكمل مع بعض ونشوف الطريقة. انا طبعا عاملة هنا جنب الفراخ صينية بطاطس وطبعا رز وسلطة، بس انا قلت بقى نكمل نشوف مع بعض طريقة الفراخ دي، لان دي تقريبا دي تاني مرة اعملها، فكنت عاملاها اول مرة مع نفسي فمرضتش انزلها لكم، والمرة التانية قلت اصورها لحبايبي عشان تشوفوا الطريقة، وان شاء الله تعجبكم. ولو الفيديو عجبكم ياريت تشتركوا معايا في القناة، واشوفكم حبايبي في فيديو جديد، والسلام عليكم.